السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روبرت كيوساكي كان طفل عادي، لكن حياته كانت مليانة تناقضات في مجال المال. كان عنده أبوه اللي هو الأب الفقير اللي هو كان مدرس ومثقف، ومع ذلك دايما بيشتكي من قلة الفلوس وصعوبة الحياة. أبوه كان دايما يقوله التعليم هو الحل، اشتغل بجد، خد شهادة عالية وادخل وظيفة محترمة والفلوس هتجيلك لحد عندك لوحدها. لكن في نفس الوقت كان في شخص تاني في حياة روبرت اللي هو الأب الغني، أو بمعنى أصح أب صديق روبرت المقرب اللي كان غني وعايش في نفس المدينة، بس عنده فلسفة مختلفة تماما عن المال. الأب الغني كان دايما يقول الشغل مش هو الحل، بل إزاي تستخدم الفلوس نفسها عشان تشتغل ليك. هنا كانت أول نقطة في حياة روبرت تحسسه إن في حاجة غلط. كان عنده مثالين مختلفين تماما قدامه: أبوه اللي عنده تعليم عالي ومكانة اجتماعية محترمة لكن بيعاني من ضيق الحال ومن الديون، وأبو صديقه اللي مش حاصل على تعليم كبير لكن عايش مرتاح وغني. روبرت كان طفل فضولي وحب يستغل الفرصة دي عشان يفهم الفرق ما بين الأب الغني والأب الفقير، فسأل الأب الغني عن السبب في إن الفلوس عنده مش مشكلة زي باقي الناس. الأب الغني بدأ يشرح له، وهنا بدأت دروس الحياة الحقيقية. الأب الغني قال له: يا روبرت، الفلوس نفسها مش هي اللي بتعمل السعادة، لكن طريقة استخدامك للفلوس هي اللي بتفرق. الفلوس ممكن تكون مصدر قلق وتعب لو معرفتش تديرها، لكن لو خليتها تشتغل عندك هتكون حر. في البداية الأب الغني قرر يعلم روبرت مفهوم جديد، وهو الأصول والخصوم، وقال له إن الأصول هي أي حاجة بتجيب لك فلوس حتى وإنت نايم، يعني حاجات بتزيد قيمتها وتجيب لك دخل بدون ما تحتاج تشغلها بنفسك. أما الخصوم فهي الحاجات اللي بتسحب منك فلوس كل شوية، زي الديون أو حتى المشتريات غير الضرورية اللي بتخلي فلوسك تقل بدل ما تزيد. روبرت بدأ يفكر في اللي قاله الأب الغني، بدأ يسأل نفسه أسئلة جديدة زي إيه الحاجات اللي فعلا بتجيب له دخل، وإيه الحاجات اللي بتسحب منه دخل ومش بترجعه. كان محتاج يفهم أكتر، فالأب الغني قرر ياخده في رحلة عملية ويعلمه إزاي يبني الأصول وإزاي يتجنب الخصوم. الدرس الأول في الرحلة كان عن العقارات. الأب الغني علم روبرت إنه مش لازم يكون غني عشان يبدأ يستثمر، لكن محتاج يفهم السوق ويفكر في المستقبل. قال له الأب الغني: الناس اللي بتشتري بيت كبير ومفروش بالغالي غالبا بيشتروا خصم من الخصوم اللي بيستهلكهم ماليا، إنما لو اشتريت عقار صغير بيجيب لك دخل إيجاري فده بيكون أصل مش خصم. بدأ روبرت يطبق النصايح، ولما كبر بدأ يشتغل ويستثمر في حاجات صغيرة. الأب الغني علمه الصبر والاستثمار على المدى الطويل. قال له الدخل السريع مش دايما حل، في أحيان كتير الاستثمارات اللي بتحتاج وقت هي اللي بتبني الثروة. الفكرة التانية اللي الأب الغني ركز عليها كانت فكرة دائرة الأمان الزائف. كتير من الناس بتفكر إن الوظيفة هي مصدر الأمان، لكن الأب الغني قال لروبرت مفيش حاجة اسمها أمان في الشغل. الشركة ممكن تقفل في أي وقت، أو ممكن يحصل تغيير يخليك في الشارع فجأة. هنا الأب الغني كان بيشجعه إنه يبني مشروعه الخاص أو يدور على مصادر دخل متنوعة. روبرت بدأ يتعلم إن فكرة الأمان المالي مش في الوظيفة، لكنها في الحرية المالية اللي بتخليه يقدر يعيش من غير ما يكون معتمد على راتب ثابت. الأب الغني كان دايما يقوله لو بتشتغل عند حد تاني فده معناه إنك بتبني حلمه هو مش حلمك أنت. العبارة دي كانت دايما تزن في ودان روبرت وخلته يبدأ يدور على طرق يبني بيها حلمه الخاص. قرر الأب الغني ياخد روبرت ويوريه حاجات من الحياة العملية. بدأ يعرفه على ناس مختلفة، منهم مستثمرين وأصحاب مشاريع صغيرة وحتى بعض رجال الأعمال الناجحين. الفكرة كانت إنه بيشوف نماذج حقيقية لأشخاص بنوا ثروتهم من الصفر. الأب الغني كان عايز يوصل لروبرت رسالة واضحة: النجاح مش محتاج تعليم جامعي، لكنه محتاج عقلية مختلفة وقدرة على اتخاذ المخاطرة. وفي مرة الأب الغني قعد مع روبرت وقال له: أنت لو فضلت عايش في خوفك من الفقر عمرك ما هتقدر تتحرر منه. لازم تخلي عندك الشجاعة تواجه مخاوفك وتكون مستعد لتجربة حاجات جديدة حتى لو كان فيها مخاطرة. الكلام ده كان له تأثير كبير على روبرت لأنه كان لسه شاب وكان دايما بيفكر في المستقبل بطريقة مليانة قلق وتوتر. بعد فترة من التدريب العملي روبرت قرر إنه يبدأ مشروعه الخاص لأول مرة، وبدل ما يكون موظف زي أغلب الناس حاول يدير شغله بنفسه. وكانت دي تجربة جديدة تماما مليانة تحديات وأحيانا كتير كانت بتكون صعبة، لكنه كان مصمم يثبت إنه قادر يحقق النجاح بعيدا عن المفهوم التقليدي للأمان. الأب الغني كان بيشدد على نقطة مهمة جدا، وهي إن الفلوس مش الغاية لكنها وسيلة لتحقيق الحرية.
قال لروبرت الناس بتفضل تشتغل عشان تجيب فلوس، وبعد كده بيستهلكوا كل الفلوس اللي جابوها في حاجات مش ضرورية، وده بيخليهم دايما محبوسين في دايرة مفرغة. لكن اللي عايز الحرية الحقيقية لازم يحوش جزء من دخله ويستثمره في أصول بتجيب له دخل على المدى الطويل. من هنا روبرت بدأ يتعلم إزاي يدير أمواله بذكاء. الأب الغني علمه حاجة مهمة جدا، وهي فكرة ادفع لنفسك أولا. يعني إيه؟ يعني قبل ما تصرف فلوسك على الفواتير أو الكماليات لازم تحط جزء من دخلك في استثمار يزود ثروتك مع الوقت. الفكرة دي كانت بسيطة لكنها فعالة جدا. كتير من الناس بيصرفوا كل فلوسهم على الالتزامات وما يفضلش حاجة لنفسه، وده كان سبب أساسي في إنهم ما يحققوش أي نمو مالي. روبرت بدأ يحوش جزء صغير من دخله ويحطه في استثمارات صغيرة زي الأسهم والعقارات، وبمرور الوقت بدأ يشوف تأثير الحاجات دي على حياته المالية. الفكرة دي خلته يبدأ يبني أساس مالي قوي ويكون عنده دخل إضافي غير الراتب اللي بياخده. لكن الطريق للنجاح ما كانش سهل. الأب الغني دايما كان يحكي له عن أهمية الصبر وعن إزاي النجاح بيحتاج جرأة لكنه كمان بيحتاج تفكير سليم. روبرت في أول استثماراته خسر جزء من فلوسه لكنه ما تمسكش بالخسارة، بالعكس استفاد من التجربة وبدأ يدرس أكتر ويتعلم من أخطائه. الأب الغني دايما يقول له كل فشل هو درس وكل خسارة بتعلمك حاجة جديدة، المهم إنك ما تقفش. في الوقت ده روبرت كان بيسمع من الناس اللي حواليه كلام محبط زي الاستثمار خطر، الفلوس بتضيع، أو إحنا نعيش على قدنا أفضل. لكن اللي الأب الغني علمه لروبرت كان هو إن النجاح بيجي للناس اللي عندهم استعداد يجربوا حاجات جديدة ومش بيستسلموا للخوف من الفشل. مع الوقت روبرت بقى يفهم إن الحرية المالية بتتطلب عقلية مختلفة. بقى فاهم إن الأمان مش بس في الوظيفة لكن في قدرتك إنك تعتمد على نفسك وتعرف تستخدم فلوسك بحكمة عشان تخلق دخل مستدام. ودي كانت قصة الأب الغني والأب الفقير. شكرا، سلام.